السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الأعزاء، طلاب قناة أخبار وزارة التربية، بالنسبة للنتائج نشرت لكم رابط سريع على قناة التليجرام، تلقون الرابط قناة التليجرام بالوصف. تدخلون على قناة التليجرام راح تلقون بوجهكم هذا الرابط مال نتائج السادس. من الرابط سريع أحسن من هاي الملفات. هذا الرابط مجرد تدخل على الرابط راح يوديك لهاي الواجهة، تختار محافظتك، مثلا أنا راح أختار الرصافة الثانية. من تختارها هنا راح تجي تدوس النتائج عبر مركز نتائجنا السهل، هاي تدوس النتائج، تنزيل النتائج، يطلع لك هذا على ندوس خطأ. هنا ايضا راح تختار محافظتك، انا هم راح اختار الرصافة الثانية. تختار علمي لو ادبي لو فنون، مثلا انا راح اختار علمي. مو هاي ما عليك بالفوق، هاي جوا على يمها ملف ازرق، الرصافة الثانية. هنا تختار مالتك احياء محاولات، تطبيق محاولات، يعني علمي تختار. وناب من اختارت علمي، هنا ما تدور مدرستك، هنا مجرد تبحث اسم المدرسة راح تطلع لك المدرسة وانت قبل ابحث عليها. وتلقون رابط مثل ما قلت لكم، تلقون رابط قناة تليجرام بالوصف. ولا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. في امان الله.